Hello everyone. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي يكون على étude d'une fonction pour niveau tronc commun. Allez, c'est parti. اذا قبل ما نبداو خصنا نعرفوا شنو هي لونسومبل ار، لان شي حاجه اللي هي مهمه بزاف اللي غنستعملوها في هذا الفيديو تقريبا كله. داكوغ يلا. ار هي مجموعه الاعداد الحقيقيه، صافي لي نومبر كاع اللي كتعرفوا نتوما قبل بالغاسين بالكسور باللي نيجاتيف كلهم سون دي ريال. يمكن نمثلوا لونسومبل ار في واحد لا دغوات كما كتشوفوا، و اي بوين منو راه نومبر كي ابارتيان لونسومبل ار، يعني اي ان نومبر ريال. نورمالمون في ثالث اعدادي نتوما قريتو جوج انواع ديال لي فونكسيون لينيير اللي هي داله خطيه، وفونكسيون افين اللي هي داله تآلفيه. وحتى بالنسبه للناس اللي ما قراوهمش ربما باسباب ديال كورونا فيروس والحجر الصحي، ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نشرحوهم بشكل واضح باش تخرجوا ان شاء الله فاهمينهم. الوغ شنو هي فونكسيون لينيير؟ هي واحد لا فونكسيون اللي كتكتب لنا على شكل ا اكس، و ا ايت ان نومبر ريال. وحنا شرحنا شنو هو ان نومبر ريال. ناخذ مثال ديال اف دو اكس est égal à moins 1 demi x. راه فوالا ايت اون فونكسيون لينيير حيتاش عندنا نومبر ريال اللي هو moins 1 demi مضروب في x. بغيف اي فونكسيون كتكتب لنا على شكل عدد حقيقي في x راها كتفيريفي لنا فونكسيون لينيير. داكوغ يلا اون باس لا ريبريزونطاسيون غرافيك دابا ديال لا فونكسيون لينيير. شنو هي؟ هي اون دروات كتباسي لينا من لوريجين دو روبير، يعني كتمر مناش من اصل المعلم. ناخذ اكزامبل ديال الغراف ديال فونكسيون اف بالنسبه ل a كتساوي 2. داكوغ فوالا الغراف ديال لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي لنا 2x. كنلاحظوا انها ايت اون دروات كتباسي لنا من اصل المعلم، وهادشي تيمونطري داكشي اللي قلنا. الوغ برونو دي زيكزامبل. ناخذوا لا فونكسيون اف و جي. كنلاحظوا انهم بجوجهم دي فونكسيون لينيير. علاش؟ حيت كتكتبونا على شكل عدد حقيقي في اكس. شفنا شنو هي لا فونكسيون لينيير، دابا نشوفوا شنو هي فونكسيون افين. فونكسيون افين هي اللي كتكتبنا على شكل ax plus b، و a و b دي نومبر غيال. ناخذ مثال ديال اف دو اكس كتساوي لنا 2x moins 1. راه كنلاحظوا ان اف هي فونكسيون افين حيت كتكتبنا على شكل ax plus b. بالنسبه للتمثيل المبياني ديال لا فونكسيون افين راها عباره عن دغوات كيلكونك، زعما دغوات كيف ما بغات تكون. صافي ناخذ التمثيل المبياني ديال المثال اللي خدينا ديال لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي لنا 2x moins 1. فوالا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون افين. تنلاحظوا انها اون دروات، وهادشي تيمونطري داكشي اللي قلنا. داكوغ برونون دي زيكزامبل. عندنا هنا لا فونكسيون اف هي اون فونكسيون افين. علاش؟ حيت كتكتبنا على شكل ax plus b. a كتساوي moins 2 b تيكال 6. دوطخ بار تلاحظوا بلي جي هي اون فونكسيون اللي في نفس الوقت لينيير و راها افين. خصنا نعرفوا السبب علاش، نيسبا؟ الوغ الا خدينا جي دو اكس ودرنا لها لو ديفلوبمون غنحصلوا على 2x بلس 0، وهذه راها كتابه ديال فونكسيون افين. داكوغ وفي نفس الوقت 2x بلس 0 راه هي 2x، يعني عندنا كتابه ديال فونكسيون لينيير. دونك غنستنتجوا بلي كل فونكسيون لينيير راها فونكسيون افين. اتونسيون العكس ماشي ديما صحيح الا في لو كا ديال b تيكال 0. وهاد لا فونكسيون افين راها كتستعمل بزاف لا فيزيك والكتريسيتي وحتى الميكانيك. alright دابا ندوزو لي فونكسيون بولينوميال. اي فونكسيون كتكتب على شكل بولينوم راها فونكسيون بولينوميال. بلا شك نتوما قارين البولينوم هو اي تعبير كتكتب على شكل شي ريال كويفيسيون ريال شي نومبر حقيقي مضروب في x على بويسونس بلس اي انسي دو سويت. عندنا لي فونكسيون لينيير و افين سي سون دي فونكسيون بولينوميال دو برومي دوغري. علاش؟ حيت البويسونس ديال x هو واحد. داكوغ داكشي علاش. بما اننا حنا ذكرنا برومي دوغري يعني انه اكيد غادي يكون بلو غران كو 1، شي دوغري اللي هو كبر من واحد. اوكي ليتس فايند اوت. لا ريبونس اي وي. تلاحظوا هنا بلي لا فونكسيون ديالنا خدينا اف 3x او كاري موان 4x بلس 1. اكبر بويسونس ديال x هنايا هو جوج ماشي واحد، جوج، يعني ان الدوغري غيكون هو 2. داكشي قلنا سكوند دوغري. صافي اون جينيرال اي اكسبريسيون تيكون فيها اكبر دوغري هو الان تنقولوا راها اون فونكسيون بولينوميال دو دوغري ان. صافي دوغري ان. شوفوا معايا ليكزامبل مثلا لا فونكسيون تلاحظوا انها فيها x على بويسونس 4 x على بويسونس 3 x على بويسونس 1.
Donc أكبر puissance هو 4. Alors, on va dire que la fonction f est une fonction polynomiale de degré 4. On passe maintenant les fonctions rationnelles. شنو هي fonction rationnelle؟ هي fonction اللي كتكون مكتوبة لنا sous forme ديال كسر صافي، يعني p sur q. مي هاد p و q خصهم يحققوا لنا شروط. أولهم خصهم يكونوا دي فونكسيون بولينوميال، وخاص p و q ما يكونوش كيتساواو. علاش؟ باش ما نطيحوش في لا فونكسيون كونستونت. وخاص دوغري ديال q يكون كبار أو يساوي من 1. علاش؟ tout simplement باش ما نطيحوش في لو كا ديال فونكسيون بولينوميال. Prenons هاد l'exemple هذا. عندنا لا فونكسيون f كتكتب لنا شكل كسر، والفوق p est une fonction polynomiale، لتحت q est une fonction polynomiale، و p كتخالف q. وعندنا الدوغري ديال q هنايا هو 3، يعني كبار من 1. دونك هاد الشروط كاملة كتخليني نقول أن لا فونكسيون f est une fonction rationnelle. دابا ندوزو لي فونكسيون ايراسيونيل. هادو ساهلين باش تعرفهم. tout simplement فيما تلقى شي فونكسيون فيها جذر راها فونكسيون ايراسيونيل tout simplement صافي. Prenons un exemple هنا. عندنا f و g بجوجهم دي فونكسيون ايراسيونيل حيتاش فيهم الغاسين صافي. ملاحظة هنايا ما تيهمناش واش لا فونكسيون فيها الكسر ولا لا، تيهمنا انه فيما كان الجذر راها كتسمى فونكسيون ايراسيونيل. داكوغ. دابا ندوزو لي فونكسيون اللي تيحماق عليهم كلشي، هما لي فونكسيون تريغونوميتريك صافي. هما لي فونكسيون اللي تيكون فيهم سوا الكوس ولا السينوس ولا طونجونت. اش مينز فيما تشوف سوا الكوسينوس ولا السينوس ولا طونجونت في شي فونكسيون، عرف هذيك لا فونكسيون راها تريغونوميتريك. Prenons هاد l'exemple مثلا 3 sinus 2x moins 1 moins tangente x. فيها sinus وفيها tangente. absolument هاد لا فونكسيون راها تريغونوميتريك. الوغ دابا نحاولو نديرو تعريف مقتضب لا فونكسيون. فيما يكون عندنا التعبير f دو x كيتشونجا وكيتغير بالتغير ديال x، تنقولو في هاد الحالة بلي f est une fonction de variable réelle x. D'accord? So in the next video غنشوفو هاد لي 4 points principaux حتى لتماك. Travailler les exercices, faire des efforts. See you next time.